بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم احنا موجودين في مطعم الزمني باش نحضروا لشوية مشاوي ومش نحضروا ال plat يا جماعة VIP، معناها حاجة مستوى عالي. مش تدخلوا بحذا الاخرين مش تلقوا حويجات مختلفة وحويجات ما شفتوهاش، والطريقة كذلك مختلفة وطريقة جديدة في تحضير les sandwichs والا les concepts الموجودين عند الاخرين. انا قلت لكم باش نشوفوا حويجه VIP مع شيف محمد. سي محمد، مرحبا بك سي محمد. مرحبا بعدنا بكم في سي. قناتنا Tunisian Street Food. مرحبا بكم. شنو يا خويا ال VIP ساعه؟ au même temps كانت نجم تسمح نبدو في تحضير ال VIP de A jusqu'à Z وانت تحكي لنا عليه. OK، احنا نخدموا tout ce qui est مشاوي شرقيه. عندنا شيخه ال VIP فيها بروشيتات تركيه. عندنا الشيخه VIP فيها زوج بروشيتات viande، زوج بروشيتات poulet، واحد سكالوب شيش طاووق، واحد wings جوانح، ومعها garniture كامله. garniture كامله. نبدو. نبدأ. ننطلقوا، يلا. OK. بسم الله. بسم الله. بسم الله. يا جماعة، شفتوا الفحم هذا؟ الفحم هذا حكاية، راهو ماهوش وجوده هكاك، راهو حكاية. اش جبت لنا تو؟ هذوما البروشيتات. البروشيتات. ستة بروشيتات VIP. اللي هما؟ اللي هما زوز viande، زوز poulet. زوز viande. واحد شيش طاووق. هذا سكالوب. الشيش طاووق، poulet. وهذاك ال viande. هذا ال viande. التفويح تركي. تفويح كله تركي. تفويح تركي يتحط في السيخ نتاعو ويتعدى على الفحم. طبيعة. يتعدى على الفحم. كل شيء. باهي، نبدو نحضروا garniture. les garnitures نتاعهم. بسم الله. عندنا les garnitures. المطعم هذا موجود يا جماعة وين؟ قهوة المشموم. هكا هكا. المشموم هاي. قهوة المشموم، وين البوسطه نتاع خزامة الغربية. إيه، ثم خزامة شرقية هي. يلا، اليوم موجودين في خزامة الغربية مع الشيف محمد، بدا يعمل في ال dressage نتاع ال garniture اللي هي حط لنا هريسة. هريسه، وشنو في الوسط؟ بارباكيو. بارباكيو، اي. مع صوص هذيك barbecue mayonnaise. مايونيز. عندنا أي. هذه اسمها حمصيه. لا، هذه الحمصية اللي هي حمص يا جماعه، مش فول. وهذه ثوميه. هذه الثوميه اللي هي ثوم، ماهيش حاجة اخرى، هكا ولا لا؟ صحيح. وهذيك عندنا السلطة المشوية. المشويه. محمد شد ال track. عندنا هذه سلطة غنوش. نسى باش يلبس ال gant تاعو. يلا لبس ال gant، ندخلوا حفاظا على صحة المواطن. شنو اللي عندنا؟ هذه بابا. هذه سلطة روسيه. هذه سلطة روسيه، salade russe. oui. سلطة روسيه. هذه غنوش زاد. غنوش. تفاحة تركيه. تركيه. كل شيء في donc التركي. المحسوب فيها حويجات تونسية اللي هي الهريسه، وفيها حويجات شرقية تركيه اللي هي الحمصية والثومية. والثوميه وال salade russe من روسيا. من روسيا. والروسي وبابا غنوج منين هذا؟ بابا غنوش تركي. غنوش تركي، تركي سوري. تركي. شامي، هكا ولا؟ هكاك بالضبط. تركي تركي. بالضبط، ما عنديش. تركي تركي. ذي وهذول طرف يحضروا في وقتهم ولا كل واحد ياخذ وقت معين؟ كل واحد ياخذ وقت معين، كيما واحد. هذوما par exemple max تاعهم معناها ربع ساعه. ربع ساعة. سي محمد لل V في IP. IP معاها نص دجاج. نص دجاجة، هذه نص دجاجة. demi cuisson. طيبة demi cuisson. demi cuisson. تو مش ترجعها تمشي للفحم. فحم. يا، طول هات الفحم. للفحم. هذه نص دجاج، c'est bon تا. donc اللحم نتاعنا حضر تو en principe، الفحم هكا ولا؟ oui، هذيك. باهي، هبطنا نص الدجاجة. اي. وهذوما زوز ال poulet. الزوز poulet تاعنا. هذوما زوز ال viande اللي طابو. وعندنا شيش طاووق. شيش سكالوب. طاووق. كيف كيف تا. وعندنا ال wings. يدوهم رشة تركية شرقية. باهي، اش حضرنا تو en principe؟ اش مش تزيدوا؟ زيدو كعبتين كبة. كعبتين كبة. زيدو الفلفل. الفلافل نتاعو. donc هذا ال plat نتاعنا ال VIP حضر. ال plat. اللي هو فيه؟ فيه زوز viande. زوز viande. زوز poulet. واحد شيش طاووق، واحد wings، نصف الدجاج. كبه وفلافل، هذه ال garniture اللي قلنا. وهذوما ال garniture زاد نتاعو. وهذه ال soupe. ال soupe عدس بالخضره. والروز. وعندنا روز وعندنا frites. ال frites ونزيدوهم الملاوي. والملاوي بالطبيعه. بالطبيعه، ونزيدوهم الخبز. معاهم الخبز. قداش ال plat VIP هذا؟ 48 دينار. 48 دينار، donc 48 دينار تنجموا principe يوكل زوز من الناس نص دجاجه، وما تصورش انه واحد ياكل نص دجاجه واحده هكا ولا؟ حطوا ثلاثه. ثلاثة من الناس ما شاء الله. نتاع ثلاثة من الناس. هذه دجاجه poulet complet. حطوها صورة demi cuisson. باهي خلاص. juste تتحط في النار. juste تتحط على النار، تسخن ولا تطيب هذه تو؟ طيب. طيب، معناها هي طايبه à peu près نص قداش؟ طيب. نص طيب. من بعد تعاود نص طيب اخر على النار باش تجي fraîche. قداش تاخذ وقت زعما à peu près غادي على النار؟ 5 minutes؟ 5 minutes، 7 minutes، ما تفوتش. donc توا عندنا ال garniture، en principe الدجاجة نحبوها à emporter هكا ولا؟ donc حضر لنا ال garniture باش اللي يحب يعمل commande يعرف روحه شنو مش يجي. عندنا ثوميه. ثوميه ايه. وعندنا الحمصيه. حمصيه. سلطة روسيه. salade russe، السلطة الروسيه يا والغنوج زاد يجي معنا. بابا غنوج. بابا غنوج. غنوج. سلطة مشويه. وسلطة مشويه، donc هذه ال garniture ايش مش نضيفوا لها؟ شوية سلطة laitue. تحط معاها هذا روز. وروز تو. طابت، c'est bon. هذه دجاجتنا حضرت. دجاجة à emporter تاع الزمن. كعبة ليمون. باهي، donc هذيك الدجاجة وهذه ال garniture نتاعها. الدجاجة سومها بالكامل؟ 29 دينار. 29 دينار، معها les soupes، معها معها frites و soupe. معها ثلاثة خبزات ملاوي. ثلاثة خبزات ملاوي spécialité نتاعنا. يعطيك الصحة شيف محمد، بارك الله فيك. أنا نشكركم شكرا جزيلا. مطعم الزمني كيف ما قلنا في خزامة، وين مقهى المشموم، وين البوسطة يا جماعة، تنجموا تجوا بحذاهم. مرحبا بالناس الكل. donc هذا الفيديو نتاعنا اليوم، يعطيكم الصحة على حسن المتابعة والإصغاء. نلتقي في فرصة أخرى إن شاء الله. إلى اللقاء، وما رضا الله إلا برضا الوالدين. عايشك، سلام.